ثانية واحدة. انا مش عايز ابعد يا اسطى. مش هنبعد والله. طب انا رايح على فين؟ عرفني طيب. يا عم ثانية، وانا عايزك بس اسكت، ما تتكلمش في حاجة. ثانية واحدة واقول لك احنا رايحين فين. هو ثانيه رايحين فين يعني؟ ما تعقول لي ثانية واحدة. يا اسطى، والنبي عرفني احنا رايحين فين. ثانية واحدة. انا عايز اخدك ونقف نقول وقت. طب بس هنروح. احنا وصلنا كده اهو. لا، ايه اللي جابنا عند جده طيب؟ طب احنا جايين نعمل ايه اصلا؟ ثانية واحدة. ثانيه واحده هتعمل ايه يعني؟ جاي لك اهو. ما انا خلاص يا اسطى، ما لا. يعني انت جبت لي كل ده والبهدله دي كلها عشان كده؟ اه يا حبيبي. يا اسطى حاجة خلاص تفرق ولا عليا. عليك كسور. مش حاجة تغلى عليك. حبيبي اخوي. يعني كل ده عشان كده؟ اه. انا جايبك معايا عشان